السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قناة عالم سماح. وده روتين النهاردة، روتين يوم الخميس، يتمنى يعجبكم. زي ما انتم ما شايفين قدامكم الدنيا متبهدلة خالص طبعا كده. بصوا، كنت جايبة خضار وحاجات، كله بصوا متنطور خالص، ومواعين والدنيا بايظة بصراحة. فقلت بقى ايه، نعمل مع بعض روتين النهاردة. زي ما انتم ما شايفين، بصوا المواعين يعني كمية كده من بالليل. بصوا، وكمان هحط غسيل مع بعض. بصراحة الدنيا كانت عندي بايظة. نبتدي بالمواعين الاول. بصوا الجوانتي ده يا جماعة يعني اختراع، بجد اختراع، بيحافظ على الايد جدا جدا جدا، في منتهى الجمال. ده ب7.5، وفي ناس بتبيعه ب10. بس بصراحة حلو جدا وعملي. زي ما انتم شايفين ادينا بنغسل مع بعض المواعين. ايوه كده كده. ده روتين الست الشاطرة يا جماعة بتاع يوم الخميس، ها. يلا ادينا خلصنا المواعين، وكمان خدت الحاجة اللي هي الزيادات دخلتها في قلب المطبخ، طبعا عشان تبقى الرخامة كلها عندي متروقة ونظيفة زي ما انتم ما شايفين كده. ده طبعا العلبة دي انا بحط فيها كمية من المية والصابون عشان تبقى مسهلة عليا جدا وانا بغسل الحاجة على طول. اديني نشفت الرخامة كده معاكم، وغسلت الحتة كمان عشان احطها الفوطة. كده انا بنضف الخص بتاعي، كنت جايباه يعني. انا بنحب الخس جدا. وادي البرتقال برضو، طبعا احنا في شتاء والحاجات دي بتبقى حلوة جدا في الشتاء. انا كده خلصت الحاجة بتاعتي، وكمان بغسل معاكم البوتاجاز، كان عليه دهون كتير. تمام. وعملت طبعا غدا في وسط وانا بعمل يعني الحاجة. كان الغدا بتاعي النهاردة كان سمك وشوربة سي فود ورز. بعد كده، بعد ما اتغدينا، كملت بقية المطبخ معاكم زي ما انتم ما شايفين. طبعا انا حاطه يا جماعه في الميه بتاعه المسيح ديت زيت اللافندر، بيدي ريحه وهم تفضل عايشه قاعده معاكم في المطبخ اسبوع، ريحه في منتهى الجمال. تمام. زي ما انتم ما شايفين، يا رب تكون الفيديو مش طويل عليكم. يعني هو روتين خفيف كده مع بعض، قلنا نعمله مع بعض كده النهارده. اللافندر، بصوا ريحة المطبخ، مش قادرة اقول لكم، الريحة فظيعة. اسمه زيت عطري من عند الناس اللي هو المحلات اللي بتركب البرفانات وكده. فانا جايباه من عنده الازازة صغيرة كده ب10 جنيه. كده انا فرشت المطبخ بتاعي، وكمان حطيت غسيل في الغسالة. زي ما انتم ما شايفين، غسلت يا جماعة LG حلوة جدا جدا. ده جردل المسحوق اللي قلتلكوا عليه. بصوا انا حاطه فيه مسحوق زي ما انتم ما شايفين اهو. طبعا انا حاطه في الدرج بتاعي المسحوق، وكمان حاطه برسيل سائل. بصوا هي ديجيتال طبعا. انا بظبط كده التايمر بتاعي وسايبتها تشتغل مع نفسها بقى. تعيش بقى مع نفسها. كده انا خلصت المطبخ بتاعي من كل حاجه. يعني بصراحه تحس ان المطبخ ده واجهة الشقه. واشوفكم الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.